السلام عليكم لا فامي كي دايرين بخير. اليوم جيتكم اون دوزيام فيديو اللي غنطرقوا لموضوع جديد. الموضوع اللي فكرت فيه اليوم هو pour les étudiants اللي كيبغيو يديروا un changement de statut من étudiant لسالاري. مثلا الدراري اللي جاو من المغرب ولا من الجزائر ولا من تونس اكسيتيرا، داروا قراو لي زيتود ديالهم هنا في فرنسا وسالاو وبغاو يخدموا ويبقاو هنا في فرنسا. كيديروا سكون ابل ان شونجمون دو ستاتيو من étudiant لسالاري. بحال هادشي بدل الستاتيو ديالو من étudiant اللي هو جا عليها المره الاولى للستاتيو ديال سالاري. هنايا كاينين بليزيور كا. اللي دخلنا السيت ديال السيرفيس بوبليك لاحظتو ديما لا ريفيرونس هو لو سيت ديال السيرفيس بوبليك اللي هو فيه لي انفورماسيون فيابل. هنا كتشوفوا بلا كاينين 3 كا. الكا الاول هو باك بلس 2. جينيرالمون الناس اللي كيجي يديروا ان شانجمون ستاتيو سي كو داروا ماستر ولا ايكول دانجينيور، مي كاميم انا غنطرق لهاديهم 3. هنا كنشوفوا تيقول لك انك خصك تكون عندك واحد الكونطرا دو ترافاي ولا بروميس دومبوش، يعني انت عندك باك بلس 2 ولقيتي خدمه وكتمشي تدفع لا دوموند ديال شونجمون دو ستاتيو. عندك شهرين قبل ما تسالي لك لا كارت سيجور ديالك اللي عندك étudiant وكتمشي دير لا دوموند. صافي كو هنايا كتبينها لك بالكرا كبيره، كتبين لك ان لا سيتوياسيون دو لومبلوا فو سرا اوبوزي، ستادير كو بمعنى عندهم الحق انهم يرفضوا لك، عندهم الحق انك تدفع لا دوموند انك دير شونجمون دو ستاتيو من étudiant سالاري ويرفضوا لك الا الا كان الخدمه اللي غتخدمها سكون ابل ان ميتي اون طونسيون، يعني شي خدمه اللي مطلوبه بزاف وما لاقينش فيها الناس. مي سينو اوترومون تقدر تدفع وكتطلب زهرك. الحاله الثانيه اللي هما الناس اللي عندهم لا ليسونس، سواء لا ليسونس كلاسيك نفس الشيء، تيقول لك خاصك تلقى كونطرا ولا بروميس دومبوش في الشهرين اللي قبل ما تسالي لك لا كارت، و لا سيتوياسيون فو سرا امبوزي. يقدر يرفضوا لك صافي الا كنتي عندك ان ميتي اون طونسيون. الحاله الثالثه اللي هي اللي كيديروها الدراري غالبا اللي هي الناس اللي قراوها ماستر ولا ان ديبلوم دانجينيور. في هذه الحاله نفس الشيء تيقول لك خص يكون عندك ان ديبلوم او موان ايكيفالون ماستر، يكون ديبلوم ديالك كي يكون مينيموم باك بلس 5 و كتلقى ان كونطرا. فاش كتلقى ان كونطرا خاص السالير ديالها يكون هنا كتشوفو يكون كيساوي او موان 2281.82 بروت، يعني خصك تشد على الاقل هاد السالير باش تقدر دير لا دوموند ديال شونجمون دو ستاتيو étudiant à salarié. في هاد الحاله ملي كتكون في هاد لي كونديسيون عندك ان ماستر وعندك السالير فايت هاد الرقم، كتكون لا سيتوياسيون ديالك ما فيهاش ديك لوبوزيسيون، يعني ما يقدروش يرفضوا لك. كاين واحد الحالات اخرين اللي هما تيديروهم الناس غالبا اللي عندهم الصالير مزيان طالع، تيديروا لا دوموند ديال اون كارت دو سيجور بلوريانويال ولا الباسبور طالون. في هاد الحاله خص تكون عندك ان سالير اللي هو كيساوي على الاقل 36509.20 بروت انويل، يعني تكون كيقولك خصك تشد كتر من 36.5 كا كيف كيقولوا هنا باللغه ديال العامه. الا لقيتي كونطرا و لومبلويور بروبوزا لك كتر من 36.5 كتقدر دير لا دوموند ديال الباسبور طالون مثلا. هادو اون غرو لي كا اللي كدير فيهم ان شونجمون دو ستاتيو étudiant à salarié. ابخي على قبل لي بياس كتمشي عند لا بريفكتور اللي انت ساكن في المدينه ديالها وكتدوموندي الفورمولار ولي بياس، الفورمولار لي بياس اللي غادي تدفع ليهم هما en fonction de chaque préfecture تيعطيوك لي بياس و كومون فير واش تدفع بار كوريي تصيفط في لابوست ولا تمشي تبريزونطا ديريكتومون. كل بريفكتور عندها القانون ديالها. كنصحكم
تشوفوا لو سيت ديال لا بريفكتور اللي نتوما فيها باش تعرفوا كومون سا سباس في التفاعل الوراق اللي خاصكم تجيبوا. دونك نيزيتي با اللي عندكم شي سؤال ولا شي حاجه ما واضحاش غنفيغ ان كومونتير وانا جو في فيغ سوا جو في ريبوندر في ان كومونتير ولا جو في كاريمون ريفير اون فيديو نشرح لكم اون ديتاي اللي ما فهمتوش. ما تبخلوش علينا بلايك وابوني وشجعوا القناة اللي هي في البداية ديالها وغادي تجيب لكم ديما الجديد. يلا تبارك الله عليكم، السلام عليكم.